في الفيديو ده ان شاء الله هقول لك على اقوى دافع بشري لتغيير حياتك للافضل. الدافع ده من خلاله تقدر تخلي كل حاجة كان نفسك تحققها ممكنة. في البداية خليني اسألك سؤال بسيط جدا. لو قلت لك انك لو مشيت على لوح خشبي محطوط على الارض طوله 30 متر وعرضه 20 سنتي، مشيت عليه من اوله لاخره وخدت او كسبت $100، اكيد هتوافق وهتقول لي ما عندكش لوح تاني يا ابو حميد امشي عليه واخد $100؟ هقول لك في لوح تاني وهتاخد عليه $10,000، بس اللوح ده محطوط على ارتفاع 100 طابق ما بين عمارتين. هتوافق ولا هترفض؟ اكيد هتقول لي انا مستحيل، مش ارفض، مستحيل افكر في الموضوع اصلا، مستحيل. طب ايه رايك يا صديقي العزيز ان نفس الحاجه اللي انت قلت عليها مستحيل دي هتوافق عليها لو غيرنا حاجه واحده بس؟ لو حطيت لك على المبنى المقابل ليك اللي انت المفروض تعديله ابنك، وكان المبنى ده بيتحرق وانت لازم تعدي علشان تنقذه، ساعتها هيكون اجابتك بدون تفكير نعم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد في أتوميكس كايزن. أنا أحمد جمال، وفكرة القناة هي تسليط الضوء على التحسينات الصغيرة جدا اللي من خلالها إن شاء الله تقدر تغير حياتك، وهقدر أغير حياتي للأحسن. إذا كنت مهتم بتغيير حياتك للأحسن خليك معنا في أتوميكس كايزن. زي ما شفنا يا صديقي العزيز، عندما يكون السبب كبير جدا بما يكفي تقريبا ممكن تعمل أي حاجة في حياتك. ودوت طبعا ليه علاقة كبيرة باللي اتكلمنا عليه في الفيديوهات السابقة، ان 95% من الناجحين حول العالم هم اشخاص بدأوا في ظروف قاسية جدا. الظروف دي هي كانت السبب الكبير جدا، او كانت العمارة اللي بتتحرق اللي خلتهم ينجحوا في حياتهم. حد يقول لي والله يا ابو حميد هي مش العزيمة والإرادة والإصرار هي مفاتيح التغيير ومفاتيح النجاح الحقيقي؟ هقول لك برافو عليك يا صديقي العزيز، الإرادة والعزيمة والإصرار فعلا هي مفاتيح النجاح الحقيقية، وهي السيارة بتاعتك اللي هتقودك في رحلة النجاح والوصول نحو أحلامك وأهدافك. لكن السيارة بتاعتك أو العربية بتاعتك دي محتاجة إيه عشان تمشي؟ محتاجة بنزين. البنزين ده بقى هو السبب اللي أنت عايز تغير عشانه، وكل ما كان السبب دوت عميق، كل ما كان السبب دوت كبير، كل ما ده اداك بنزين أكبر واداك بنزين متجدد تقدر تكمل فيه رحلة التغيير أو رحلة النجاح للنهاية. وده يا صديقي العزيز اللي بيخلي معظم الناس يفشلوا أو يخفقوا في الاستمرار على خطة التغيير أو خطة الوصول نحو الأهداف لأكتر من 3 أيام أو أسبوع أو أسبوعين بالكتير. هيجي حد دلوقتي يسأل سؤال حلو، يقول لي والله يا أبو حميد أنا حياتي كلها عادية، لا فيها أسباب كبيرة ولا فيها أسباب قوية. الله عليك يا صديقي العزيز وعلى السؤال الجامد جدا، بس عايز اقول لك كان ابو حميد نفع نفسه. ابو حميد بقاله 10 سنين عربيته مفيهاش بنزين. لا يا صديقي العزيز، خلينا نعرف ايه الفرق بين الدوافع الكبيرة والدوافع الصغيرة او الدوافع العادية. الدوافع النقدية او المادية اني امتلك كذا، او يكون عندي شركة كذا، او انجح في كذا، او اكون دكتور شاطر، او اكون مهندس ابني عمارة، دي كلها دوافع مادية. ودي كلها يا صديقي العزيز دوافع مش كبيرة بما يكفي لملء خزان وقود سيارتك. مش معنى كده ان هي دوافع سيئة، لا بالعكس، هي دوافع ضرورية جدا ودوافع مساعدة، ولكن بكل بساطة هي دوافع مش متجددة. واحنا اللي محتاجينه يا صديقي العزيز دوافع طاقتها غير محدودة، دوافع متجددة، دوافع بتنبع من مكان أعمق بكتير من الدوافع المادية، دوافع بتنبع من الداخل. خلينا صديقي العزيز قبل ما نعرف ايه الدوافع الكبيرة او الاسباب الكبيرة اللي بتحرك الانسان او بتغير الانسان، خلينا نعرف احنا واخدين عربيتنا اصلا ورايحين على فين، ايه نهاية الرحلة بتاعتنا. يعني انا عايز الاقي بنزين عشان اروح فين؟ هل احنا صديقي العزيز واخدين عربيتنا وبندور لها على بنزين علشان نوصل للنجاح الباهر؟ هي دي نهاية الوجهة بتاعتنا. توني روبنز خبير الذروة بيقول في احدى دراساته واحدى ابحاثه ان كتير جدا من الاشخاص الناجحين اللي حققوا نجاحاتهم ووصلوا للي هم عايزينه ما زالوا بيشعروا بحالة من القلق والاحباط والخوف. ما زالوا راكبين العربية بتاعتهم، هم لقوا بنزين متجدد بس راكبين العربية عمالين بيلفوا مش عارفين يروحوا فين. واحد هيقول لي ايه ده يا ابو حميد، انا قبل ما اخش الفيديو انا كنت داخل انا عارف انا موجود وعربيتي موجودة وانا عارف انا رايح فين، بس بدور بس على البنزين المتجدد وقلت اخش اشوف عشان اعرف فين البنزين المتجدد. دلوقتي انت بتقول لي اني لا في بنزين ولا انا بقيت عارف ان رايح فين. الخوف يا صديقي العزيز ان بعد نهايه الفيديو ما يكونش فيه عربيه كمان العربيه اختفت. بيرجع تاني توني روبنز وبيفسر الحاله اللي وصل لها الناجحين حول العالم من القلق والاحباط والخوف
بيقول ان السبب ان هم ركزوا فقط على النتائج وعلى الانجاز، وان النجاح الحقيقي هو اثناء الرحله، الاستمتاع بالرحله. فانت راكب عربيتك تستمتع بقى كده بالرحله صديقي. يعني الله، ايه المناظر الجميله دي، بص كده يمين، بص الله، ايه الاشجار التحفه دي، مناظر جميله. طيب ابو حميد، كلام حلو جدا، وحلو ان احنا نكون عارفين احنا رايحين فين، بس احنا عايزين الاول نعرف هنجيب بنزين برضو من فين، احنا مش عارفين. والله يا صديقي العزيز، هو الموضوع مش بهذه البساطة. هو مش مصباح علاء الدين اللي هتمسحه وتصحى من النوم فجأة تلاقي كل حياتك اتغيرت للأحسن وكل أحلامك اتحققت، ولا هو عصا سحرية هتحقق فيها كل أمنياتك ورغباتك. وأتذكر مرة قرأت جملة لدارين هاردي من كتاب التأثير المركب. الجملة دي أثرت فيا وغيرت تفكيري، خلتني أشوف أي حاجة صعبة على إنها فرصة مش عائق. الجملة بتقول إن دارين هاردي ده بيحب وجود الحاجات الصعبة دي في حياته، لأن بكل بساطة الحاجات الصعبة دي هتخليه من السهل إن هو يتميز وينجح ويتجاوز المجموعة. طول ما في حاجة صعبة فبالتالي إنك تقدر تعمل الحاجة ديت فتتميز عن بقية الناس اللي معرفوش يعملوها. الدافع الأساسي أو السبب الأكبر اللي أنت نفسك تعرفه ونفسك تلاقيه في حياتك. الدوافع يا صديقي العزيز اللي بيتحرك من أجلها الإنسان كتيرة جدا، وليها تصنيفات وتقسيمات كتيرة. منها دوافع غريزية، نفس دوافع البقاء، دافع الأكل، دافع الشرب، دافع المسكن. في دوافع تانية دوافع خارجية، نفس اللي اتكلمنا عليها، نجاح، فلوس، مستوى وظيفي، مستوى اجتماعي، قرأت كتاب مفيد اداك دافع، شفت محاضرة كويسة اديتك دافع، شفت فيديو على اتوميكس كايزن اداك دافع. كل دي دوافع خارجية. وفي دوافع تانية يا صديقي العزيز دوافع داخلية، نفس دوافع الغضب، دوافع الانتقام، دوافع اثبات نفسك للمشككين بقدراتك، دوافع الحب، دوافع الكره، دوافع كلها بتنبع من الداخل. الفكرة يا صديقي ان الدوافع الغريزية على الاغلب مش موجودة، لان كلنا عندنا الطعام والشراب والمسكن والمأوى والملبس، فبالتالي الدوافع دي صعب ان انت تخلقها في حياتك لانك اوريدي عندك الاحتياج الكافي منها. والدوافع الخارجية يا صديقي جميلة جدا وبتديك مستوى عالي جدا من الطاقة والحماس والدافع للتغيير، لكن مع الأسف طاقتها وتأثيرها بيتلاشى خلال مدة قصيرة وبتلاقي همتك قلت. أما الدوافع الداخلية صديقي فهي دي كلمة السر، هي دي اللي انت محتاج تلعب عليها، لأن ديت هي السبب الأعظم والأكبر للتغيير. فانت لو قدرت تولد طاقة كافية تنبع من الداخل هتكون الطاقة دي إن شاء الله غير محدودة وهتكون لا تنضب. سأخلص الحلبة من كل الشرور. لو رجعنا للمثال اللي قلناه في اول الفيديو ان انت تمشي فوق لوح خشب ما بين عمارتين على ارتفاع 100 طابق، فانت في الحالة بتاعت $10,000 رفضت مع انه دافع مادي قوي، بس انت رفضت. انت اتحركت امتى؟ لما كان في دافع داخلي وهو الحب والخوف على شخص انت بتحبه. المشكلة يا صديقي العزيز ان الدوافع الداخلية دي بتحصل بشكل تلقائي بدون تدخل مننا، وإلا كانت فيك ملهاش معنى ولا ليها أثر. يعني احنا من الآخر عايزين دوافع داخلية قوية وحقيقية. هنجيبها منين دي؟ لا يا صديقي العزيز احنا مش هنجيبها، احنا هنروح لها بنفسنا. شايف يا صديقي العزيز الورقة اللي هنا دي؟ ده البنزين بتاعي. ازاي هنروح للدوافع الداخلية وايه علاقة الورقة اللي انا اتكلمت عليها دي؟ كل في الموضوع يا صديقي ان انت هتجيب ورقتين. الورقة الاولى هتكتب عليها كل حاجة سيئة هتحصل لك لو انت ما اتغيرتش للأحسن النهاردة لمدة 5 سنين. بعد 5 سنين هتبقى وصلت لفين. والورقة التانية هتكتب عليها كل حاجة كويسة هتحصل لك لو انت اتغيرت في اللحظة دي لبعد 5 سنين. طبعا هتحس ان الموضوع تافه. ايه التفاهه دي؟ مجرد ورقه، هي دي هتبقى البنزين بتاع حياتي وهي دي اللي هتغيرني لاحسن، مجرد ورقه. اقسم بالله يا صديقي العزيز ان الموضوع مش تافه اطلاقا. طول ما الورقه دي قدام عينيك وبتقراها كل يوم مره هتكون دافع متجدد وطاقه غير منتهيه ان انت تفضل ماشي في خطوات ثابته نحو هدفك ونحو حلمك ونحو النجاح ان شاء الله. بس اهم حاجه تكون قدامك بشكل يومي، كل يوم تقراها. طيب يا صديقي انا هديك مثال عام، وانت اكيد عندك حاجات خاصة في حياتك تقدر تكتبها وتكون لها علاقة في حياتك بشكل اكبر وهتكون لها اثر اكبر لما تقرأها كل يوم. فده بس مثال عام هكتبه على شخص عادي فضل على حاله وشخص تاني او نفس الشخص اتغير للأحسن. ودي
ودي كانت بس حاجات عامة، يعني اكيد في حاجات خاصة اكثر على حياتك ممكن تكتبها. وتذكر يا صديقي العزيز ان انت تعلق الورقتين دول في مكان واضح وتقراهم كل يوم بعناية. نرجع بعد اللحظة اللي احنا كنا فيها يا صديقي العزيز، وقتنا الحالي الآن. دلوقتي انت هتختار انهي طريق من الطريقين. قدامك الورقتين وشوف انت عايز تختار انهي طريق. حط الورقتين دايما قدام عينيك علشان تعرف تختار بوضوح وتكون كل حاجة واضحة قدامك. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا على وقتك الثمين الذي لا يقدر بثمن. إذا عجبك محتوى الفيديو لا تنسى أن تدعمنا بالإعجاب واللايك والاشتراك عشان يوصل الفيديو لكل الناس، وممكن تكون سبب في انتشار الخير وتغيير الناس عاداتهم للأفضل. كنتم في أتوميكس كايزن، تحسينات صغيرة مستمرة بفضل الله تعالى وتوفيقه، نتحول إلى نجاحات باهرة في أمان الله.